بس انا نصيحتي لك لا إيه؟ تخليها تشلفه. هي يخلع مثلا؟ إيه، لا قوي. عندك كتف؟ لا. لا ما هيك. وصوت. لا هيك وهمي هي حصة هيك شلون بومبكشن فيلم ارنولد. البندقية بنقرة الكتف. الله. هسه وين الامان راح؟ الامان. ما الامان والله، الامان والله. اقول لك والله اخي ماكو قطن خلي. وياك والله كامشه وياك. لا مو كامشه، بس الصوت انا ضوج منه. اي هيك حبيبي. يلا بعد دير بالك، مو افقي ترى، كنت 7000 بعد قدام. فوق؟ اي ايش؟ يلا. يا الله. يلا شد. زين قول لي، اقول لك ها يطلع منها في شيء هنا؟ لا عندنا هذا زايد والله. هو رموا بيها، رموا؟ والله رموا. هي نفسها؟ اي نفسها. يلا يا سيد. هسه شنو هالشده هاي؟ اوقف سيف حبيبي، باوعنا. حبيب قلبي باوعنا، الله يخليك. راح اسوي لك انا رد فعل ودخله بالها. لا ما يصير. صدق. ليش؟ لا ما يصير. لا والله. ليش ما يصير؟ كل الافلام راح تطلع دخان من عندها حلوة. بعدين نفس جقاره. يا الله. يا الله. سد ذاني، سد زين. سد خشمك. منا هيك هاي زين. اي هاي هيك حيل منا. هاي منا هم هيك. يا الله والديك. يا الله. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. صوروا حبيبي. ها. جت بي شقف اتمنى يلوحوها المصورين هسه. والله. الله الله. لا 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 لا. شوف. okay اكو واحدة لوخ؟ حبيت. نروح هيك خلصنا يعني؟ نطلع؟ يلا. بعد يقول لك انا شفت عصفور ان شاء الله ما يطير. لا ما احنا نريد ان ايش قلنا؟ سيف وقع. سيف وقع. يعني هسه اذا دخل غربك بوحده برجلك، مو قلت لك لا. وقعت والله وقعت. شو وقعت؟ بطه نفع عيني. بطه لا سيف. يا باي اسف بس هياتها وقعت والله. شو وقعت؟ وين؟ تروح جيبها يلا. امشي. شنو هي الوقع؟ شنو؟ النخلة تمرايه غير؟ مثل البطة هيك. بطه على النخلة؟ تمرايه وقعت. لا سمعت بطه على النخلة. يا الله. بطه على النخلة. انت متاكد انت تعرف الصيد؟ نزلت متشخ. استنى راح اشوفك الصيد، غير توقف حمامه حتى اثبت لك شنو معنى اثبت لك شنو الصيد. استاذ ماكو حمامه نوقفه الي. والله. الشركة الوطنية للصناعات الهندسية، علامة الطحان، زبالة الطحان، مبردات الطحان، سخانات الطحان. الشركة الوطنية للصناعات الهندسية، علامة الطحان. عافية. هذا ابن ابو البستان. وين راح؟ دقيق خله او حليب دقيق. تعرف هاي بيدي؟ برهوم شلونه؟ اكيد مثلا؟ من هنا. سيف. طيب شنو هذا عمي؟ شنو هذا؟ الله يسلمك. جابك هنا؟ جابك هنا معود. والله الصبح جيت ويا الفلاح وظليت هنا. والله النخب مصابرتني. طيب. عينك شوف، تعال تعال خل اعرفك على ضيوف، تعال تعال. وياك ضيوف؟ اي قلت لك البارحة عندنا حلقة. بس انت ما جيت اليوم. هسه جاي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. حطني اياها. شلونك حبيبي؟ شلونك؟ هلا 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 حبيبي، شلونك؟ شلون صحتك؟ هلا هلا. السلام عليكم. شلونك قلبك؟ شلون السلام ورحمة الله. حبيبي حبيبي، شو اسمك؟ اخبارك؟ ابراهيم. هلا ابراهيم. بيك ابراهيم. شلونك يابا؟ شلون صحتك؟ شلون صحتك؟ شلون استاذ الله يحفظك قلبي حبيبي حبيبي. اهلا وسهلا بك. انت الشرف، الله يبارك فيك، رحم الله والديك حبيبي. حبيبي شلون صحتكم؟ انت شلونك؟ صحتك شلون زينة؟ والله نعمه من الله، خير خير الحمد لله الحمد لله. شنو السبب هذا ابراهيم؟ والله صارت حادثه وياي. سلام. وقعت النخلة، سيارة، شيء؟ والله هنا بالبستان صارت وياي، بس سالفة طويلة شوي والله. اي والله. حكى لي بيها بعدين. والله اقول لك حبي. سيف هاي انت قدامك ترى شاط. هو انا كنت قاعد هنا اللي جاي من الشاطئ ويا الفلاح قال امشي اخذك. قلت له لا ما اروح، انتظرك، كنت انتظرك والله. باوع مو انت شوية ضافك شوية ما يساعد هذا الشوط وهنا سواد. لا هو بستان محافظة 100%. اي صح. لا حافظ البستان. مالتكم كم دير هذا. بالك، كم دير بالك. لا. من الولاد. اقول لك هسه احنا الدواب اللي جينا بيه ادليك تطلع قبل تروح بيتكم؟ ها؟ تروح بيتكم؟ لا انا كنت انتظرك، شلون اعوفك واروح؟ لا رحم الله والديك. والله لا، عندنا العظيم. تصوير حبيبي، عندنا تصوير. اذا تصوير نكمل تصوير نروح الله للبيت، يسلمك، نشرب الله شاي، يسلمك، نتغدى. الله يسلمك. بعد الحلقة، بعد نضيفكم الحلقة عابر إن شاء الله. بعد من التصوير. طيبتك. يلا هم نظل وياكم. وين طالع؟ عندنا تصوير حبيبي. هسه اذا تصوير اخذ لك كم صوره، انت قلت تاخذ مو صور، مو صور، لا فيديو، يعني صور لقاء تلفزيوني. يلا هم ماكو اشكال. اي واقع. يلا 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 والله مشكلة. وقعت خليه هنا، باوع ماكو شيء، اذا وقعت يريد. هنا ما صار شيء. لا سلامتك سلامتك. عندك العافية يا رب. والله من شو اسمه انكسرت. يا عم بينك. مالت من هنا. ايه حتى مفطور هنا. لا لا زين انت نجيك احنا بعدين؟ حارة محاره شوي عليك. وياكم انا ما عندي الله شيء. يسلمك شنو ورد. تريد تاخذ تعال. بس مجرد تاخذون سيارات جو. وبعدين وين نروح؟ وراها نقعد بال location، يعني إيه. سيارات بدون ال location. برهومي. ال location. إيه. عين استاذي. حبيبي تسلم عينك يا ورده. وين الوالد؟ والله بالبيت ما يقدر. بالبيت. رجال زين كبير. سلمنا عليه حبيبي. الله يسلمك. ونجيك ان شاء الله، نجيك نسلم ان شاء عليك. الله ان زين؟ شاء الله انا باقي وياكم ان شاء الله، اخذكم اروح للبيت. حبيبي بيش. اما يمكن صارت الساعة بالوحدة مو لو بيت. لا لا بعد 11:30 بعد وقت. بعد. بعد وقت. يلا يلا ان شاء الله. نكمل صعدة نجيك. يلا انا ما عندي شيء وياكم سيف. رحم الله والديك. زين. رحم الله والديك. أوف، والله اوف خطير. بال insert ات نسوي عزل يعني. اي خليه ويانا. كيفك استاذ؟ بس باوع بشرط انه هناك احنا نروح لل location. إيه. ما يعني الموقع، مو تروح هناك تقعد يمهم، ما يصير. لا لا يعرف يعرف يعرف. شلون ترضى اخر الصور مالتك؟ لا هو ما يرد الكريم الا البخيل. براحتك. لا تطلع ابراهيم. خليه واذا يطلع. لا مو البرنامج ما يصير. ها؟ اكو insert ات تاخذ للضيف ما يصير. اي ادري يجي مثلا يسلم علينا يقعد. بس شو اسمه اهتم بضيفنا. لا اخلي على راسي والله. تسلم راسك. يلا هسه حطلع هيك لوين؟ والله لي الشرف. الله يسلمك. والله العظيم الله يسلمك من ذوقك حبيبي حبيبي. يلا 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 انت يلا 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 امشينا حبيبي. يلا يلا وين نروح؟ راح نرجع على الشط؟ يا اخوي يا الشط بدنا نسبح احنا كنا عادي. والله لعبتها سبح بهالشط. الشط شنو ابو الحق قام مسويه؟ راح نتجول للبستان. صيدون صيدون ومن هناك. من هناك؟ اي من هناك. لا تقودنا لي قود ذفق. لا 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 انا لا لا ما يحتاج بس انا ماشي. يلا يلا حبيبي يلا. ايه راح ارتب الكاميرات وتعرف انت بعد حتى هناك نلتقي. هو المصور يندل. يلا ان شاء الله. يلا ماشي. okay علاوي انت بعد تندل المكان. يلا يلا okay okay بالتوفيق ان شاء الله. يا هلا بابراهيم. يا هلا بيكم. ابراهيم هذا الله يسلمك. نقول له هذا شبيه ابراهيم، يعني شبيه فواكه. دير بالك ابراهيم. يا الله. يلا يلا لا تخاف علي انت. طبعا شلون بيها فيلم هاي البستان. اي والله. مو؟ اي. هنا فيلم رعب شرط. فيلم. هلا بيكم استاذ، شو وقت ما تجي؟ رحم الله والديك. تسلم تسلم. والنعم منك. بس تدري الموقع صدق حلو يعني؟ اي يعني كنا نصور هنا انا. الله الهواء كفخنا. اي شوف شوي هنا الكرام احنا كتلنا الحر شوي انفتحت في سبيل اسعادكم. يا الله يا الله. دير بالك. السلام عليكم. هلا وكيك. هنا نقعد؟ يلا تعال ابراهيم. يا الله يا الله استريح. نقعد. شنو موضوع عينك؟ شنو هاي العملية واليوم طالع؟ استريح برهوم استريح. الله بالخير. الله بالخير. يا رب عليك. تعبتكم والله. لا بالعكس تعبك راحة، تعبك راحة. لا تعبناك حبيبي. ابراهيم شنو ما قلت لي واقع من نخله شنو؟ مال عيني. ايه؟ قلت لك يعني البارحة سويت عملية. وان شاء الله اليوم الظهر نروح نفتحها. ايوه. والله والحادثه اللي صارت وياي بالبستان. عملية ايه؟ يعني البارحة سويت العملية؟ اي البارحة سويتها. واليوم طالع بشرفك صدق تحكي 12 ساعة، قلل 12 ساعة هي غير تنام ترتاح يا ابني. ما هي العملية بعيني مو. وشلون وقعت؟ عينك اللخ شنو شبيها؟ عين اللخ بعد ما اشوف بها بس نوب. لا والله. بس هاي اليسرى والله. يعني بس باليسرى اكو امل؟ ايه و يا ساتر يا رب. اعطانا نسبة نجاح الدكتور. ايش قد؟ 15% قال نسبة نجاح ايش هاي؟ حتى قرار ما يفيده. زين ابراهيم، انت بمدرسة؟ هي بالمدرسة ايه. وين؟ هنا مدرسة قريبة. لا يعني قصدي بيا صف. صف سادس، سادس علمي. سادس علمي؟ بكالوريا السنة. اي بكالوريا. الله يوفقك. زين شنو قاعد شلون احكي الحادثة مالتك شلون؟ مو منطقية. الحادثة بايجاز بايجاز حتى نختصر وقت. لا ان شاء الله ان شاء الله اوديكم للبيت نتغدى. البستان هي قلت لسيف اني قلت له ترى البستان متروكة صار لها سنين. ها مبين والله عابسه صار هواية يعني قبل الاحداث مال الطائفية قبلها 3 سنوات احنا عفناها ورحنا بغير مكان. اي صارت الاحداث تعرف ما حد يامن على نفسه. قعدنا ببغداد وهاي ما صارت 3 اشهر من رجعنا. اي من رجعنا رجعت الاهالي ويانا بدينا نشتغل بالبستان، ننظف، ننطي مي. اي كانت المغربية جت الكهرباء، جيت قلت داير الموتور وارجع. مال عشط عندنا تشغل صعد مي. اي جيت والله المغربية كل شوية لثان. يلا بكيفك. يلا سح سيف وتعال. وين راح؟ وين راح سيف؟ يلا ايه okay ابراهيم. ايه ايه سيف. ايه قلت لك جيت المغربية جيت وحدي، والله احنا للبستان ما نفوت وحدنا، يعني واحد يجي انا واصدقائي 2 3 جيت قلت بس اشغل الموتور وارجع ما اتاخر. جيت المغربية والله من شغلت الموتور رجعت صار عياط. ايه عياطه قوية وانضربت من ورا. شنو؟ والله على بين كتوفي ضربه قوية. يعني شنو بخشبه شنو؟ ما اعرف لان هي كانت ظلمه شوية. خاف خنزير دفعك ضربك نطحك شيء. ضربت ووقعت صارت الضربة على راسي. لانها صارت هيك عيوني. لا حول الله. اي والله. وما يعني ما عرفتوا بعدين شنو؟ لا ما كنت وحدي. هاي كاتب الله يصير. الحمد لله الله يشافيك. اريد شاي، اريد مي، غير الموضوع. تدللون على شاي ومي. اكو؟ لا وين نجيب؟ لا بختك اشربكم شاي. لا يعني بس اخابر سيف. لا ما تسلم. جالس اجيب لكم عاد. لا حبيبي. وين المي؟ انا اجيب، دليني. مي شاي. اخذنا اكو غرفة على الدرب الصر من نزلتوا. غرفة وين اجهزة التصوير شفتها هاي يمكن هاي اللي قدامنا. غرفة بلوك ومسعفه بجدرانها. رحم الله والديك. اي هي هاي بيها بابها مفتوح. اي تلقى بظهر هالباب شرب نظيف وكوابه مال شاي وشكر. ها اي وعد على جداح تسوي الشاي؟ اي هنا انا لم لك حطب من انا وسوى والله. هاي اكو هنا اخذنا انا لا يا معود انا هذا اكو حطب هنا هو بس شنو؟ بس ما اعرف يعني يعتلق هذا هالرطوبه؟ لا يعتلق هو بس شوية بس يشتغل النار بيه. ماكو شيء نفط بنزين؟ نفط اسمه ايش؟ هسه نفط لا. البارحة سيف جاب وياه نفط، هم قاعد هنا سوينا شاي وشربنا. ايه بينا معتلقه البارحة هاي. اكو هنا جاب نفط بدبه ما ادري. شوف اذا قال راح اخليه هنا، خابره شوفه وينه. هذا اكو نفط هنا شفته. لقيت النفط؟ اي هو البارحة خلاه سيف هنا بدبه. شممته. اطلع بعد منه يمكن. مو هذا كنا بنزين استاذ مو نفط. هي ديواك منه. لا ديواك منه. خلي يطير الغاز ماله. يا الله. يمكن غاز هذا؟ شو حتى بنزينهم هنا يختلف. ديواك الجداح. لا. لا هاي مو هيك. يا خل اجر له زين دقيقة. اني اضوج منها. بنزين هذا؟ ها؟ كافي. عافية شاي. لا اوفا بخليه بس مو دير بالك. يلا هسه جيب نوة تلقى الباب مفتوح. بالحر هاي النار. شنو؟ زين ابراهيم، شلون هاي السادس انت شلون راح تكمل؟ تي مشاهدينا الكرام، يعني استاذ اياد راضي اعتقد ما حد شافه بهيك مقلب وما حد راح يتنبأ بردود افعاله، بس انا اقول لكم شنو هي. كلش هادئ، مسترخي، مترهي، ايش يريد يصير ما يخاف، هو عنده مبدأ اللي ركبها هو اللي يشيلها. خلينا نشوف استاذ اياد راضي. انا احبك ابو رضا. ايش قد صار لكم قلت لي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو؟ هاي رحت؟ لا هنا يمك. موجود. بس هاي شنو هاي كل سوي؟ ايش بيها هاي النار؟ ما ادري يا استاذ ايش بيها، اخاف من الحطب. ايه؟ شوف المها. شو المها اشتعلت بعد. اشتعلت. ذو الفقار وين؟ يعني راح يجيب. بس احنا جاي نشرب شاي يا فقار. شنو هاي؟ هذا دبج. وين راحوا هذول؟ كل واحد فيكم فاكر انه مش متشاف، بس انا شايف كل واحد بيعمل ايه وعايز يعمل ايه. عيبكم انكم فاكرين نفسكم اذكياء وفاكرين ان القوة في الفلوس والغنى وبس، ونسيتوا ان في عقل ودماغ هم اللي بيعملوا الفلوس. عايزكم تكبروا على قد ما تقدروا علشان هنزلكم تاني لسابع ارض، وده الدرس اللي هعلمه لكم واحد واحد وبينا الايام. يا خبر، ده احنا كده مش هنلحق نجيب هدية عيد ميلاد حازم. كل ده عشان هو يرجع متأخر وتعملوا له surprise أول ما يدخل بالبيت. حازم لا حازم ما تهرجش. شفتي شكلهم جم. اصل انا بقى مش زي بقية الستات، لا ليا في الغيرة ولا النكد ولا الحاجات دي كلها. انت لو كنت جايب محامي اللي يطلعوا في التلفزيون لله تسمع كلامه خلاص تطلع فوق. يبقى النيابة افرجت عن اللي قتل بنتك. عارفه انا عايزه ايه؟ عايزه انضف الدنيا بالاشكال اللي زيك. تتنيل تبلبعهم عشان تستحمل اللي هيحصل لك في الزنزانة. ابوس ايدك يا باشا قول لي. هو عايزك ويحبك وانا ما بحبوش. وانا اعمل ايه ببنته يا بيه؟ انا مش عايزاه. ما اتجوزتي لي؟ ما كنتش قابلتك. انا عايزك. ايوه بس دي عيله صغيرة. نقرب نحاول نرجع زي الاول. وفي حاجة في الدنيا بتقول ان اللي قتل بنتي يبقى بره ولا مرمية في القسم. وقبضوا عليه وحققوا معاه. يعني مش انت اللي عملت فيها قضية زي دي ما ينفعش تعدي من غير ما يمسكوا المجرم. يبقى اللي قتل ابني عايش. مش عارفه اجيب دليل. اقسم بالله لو ما اتحبست تاخد حقك. محدش هيجيب لك حقك هنا. دول ناس اكابر ولازم القضية تتقفل باي طريقه. عايزه بس عدل ربنا. فهمتي دلوقتي ليه ربنا قال العين بالعين والسن بالسن؟ انا خلاص ما عادتش فارقه معايا، بقيت مستبيعه. شايف نفسك شو ملوص بالفيسبوك؟ بروح ابوك بس اسمح لي لحظة، اعطيني سهم بس اوضح لك. ممكن اخابر خالي؟ قوم يا خالي. خالي جاي يجيب لكم زرع. لا ترى لو احسن ترى احنا دفعه واحدة بس انا كل عام وانتم بخير ورمضان كريم، ويا ربي ينعاد عليكم بالخير والصحة والعافية والسلامة. احنا نقول دينا لو دينا؟ اكيد متأكدة يا معودة؟ لا ما يحتاج. هذا الحلو كاتلني يا عم. عافية عليك. تريدين اسئلة لو تريدين شو تريدين؟ اريد مشاكل. تريدين مشاكل؟ اذا مشاهدينا مثل ما شفتوا ام ريماس تدور مشاكل على بغدادي مو على بلادي. لا ما حزرتوها، نعطيكم الثانية. مبروك ام. طبعا ام طيبة. ام طيبة جائزة ربحتيها من خلال قناة الرشيد الفضائية ومن برنامج حظك بيدك ما حد يفيدك. شلون الاجواء حلوة هنا؟ اجواء عادية كلش حلوة، يعني متعه وراحة. البنات اثنيناتهم غلط والولد هو الصح. صفقوا له، الا صفقوا له اثنيناتكم. ما تبين تصفقي له ليش؟ لا عادي اخوي. يعني بوجين الولد يفوز على البنية يعني؟ توبة من المحبة القلب ما يتوب، يعاندني ويقول لي وعد مكتوب. اقول لك هاي شنو الصوت سمعته؟ سمعت هذا الصوت بس منين؟ منين؟ شكو يا ستار شنو؟ الله لك يا شكو. منين هذا الصوت؟ ها؟ شنو هذا؟ شنو؟ يمكن واحد خبل لك. ها ها شكو ها من كان يعيط؟ لك شنو هذا؟ ذا الفقار، ذا الفقار، في ذا الفقار. شنو الموضوع؟ ذا الفقار؟ اي ذا الفقار. هذا الفقار شنو الموضوع؟ شنو انت وقعت؟ واحد دفعك؟ ابو رضا انا كنت جوا وما اعرف شلون وقعت فوق. ها؟ كنت جوا دا اطلع الكوري. ايه؟ ما ادري شلون وقعت. الفقار. لا يا معود خبصتنا. ايه اقعد انت ما لك علاقة ابراهيم. كل شيء ماكو، اوقف اوقف. شنو كل شيء ماكو؟ من كان يعيط؟ دفعني ابو رضا. ايه وين دفعك؟ ها؟ وينك؟ سيف وين؟ ها؟ اطلعوا. وينك؟ شو خواتك زيت انت شو؟ ها؟ لا والله. يابا ابتسم من هاي الكاميرا. احلى تحية للاستاذ اياد راضي الصديق والنجم. انا عرفت، ترى عرفت اكو. اقول لك انا والله عرفت اكو شغله ولعبه صدق. يا قلبي احلى تحية. بس والله عشت ايديكم. ها؟ لا شلون ضبطت الصوت؟ سقطت الكاميرا ها؟ اشوفها واقف لك تقعد تقعد ما يقعد ماكو. يلا خلينا زين هذا زين بالنار هاي اللي يطلع الصوت من يسوي؟ شو يسوي لها؟ انت غاز مؤسسين. لا بشرفك والله البومر غاز. تحية للاستاذ اياد. انا لا بس هذا الصوت مال النار وهذا الصوت مال لا يعني وهي هذا صوتها بك صدق مال خنزير. زين بعدين من هذا طلع غفل واحد هيجي. لا والله حلو حلو الفكرة، عشت ايديكم. ها؟ صار جو رعب. بس اني هاي افضل لو من قلت لك لو باقي على الطرق احسن لك. طفوها. زين هاي من المسسين الصوت؟ استاذ انبوب مال غاز. لا والله ودافني. جيبون معود. كافي. بعد ما قاعد ياكل. خلصنا والله، خلصنا خلصنا خلاص والله. قلت لك خاطفيني. هذا وبعد هاي قوم اطلع اطلع. والنبي هاي طف النار، طف النار. ضي يا ولد. طبعا كل السعيدين باستاذ اياد، يعني هاي القامة العملاقة العراقية الانيقه والجميلة اللي ترسم الابتسامة على المواطنين كلهم. الحلو بهذا البرنامج حسب ما يعني ما شفناه او شافوه المشاهدين، اعتقد ما بي انتقاص من الضيف، بالعكس بين انسانيته وشلون تفاعلت ويا الاعمى او صديقك اللي هو اني. مع العلم اني لحيت عليك انه ما ناخذه. سلمت زين. طبعا وهذا خوش ممثل الولد بالمناسبة، هذا دا يشتغل على الفطرة، دا يشتغل على الفطرة، يعني هو هنا ابن القاع والله بطل. اي لا يعني قلت له هاي حلقتنا يا هذا، يعني تلعبها صح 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 هيك مو شو. طبعا لا هو كان تلقائي وحلو ابراهيم. شو اسمه ارتاح شرب مي شوي. و برنامج حلو، برنامج حلو. خلينا نشوف عيونك الحلوة. عيونك الحلوة. الكادر وين كنتوا؟ اي والله سمعت هاي صوتك؟ بعدين سوى الصوت. هاك طلعت الاسود من وهذا من هنا. MP3. لا والله هذا الاسود معك. اصوات ثريد يعني. اي مو قلت هاي شنو هذا من هنا راسا طفر هناك. لا الحلوة هو قعد. شنو تهيأ لك من فكرة اثناء هاي؟ بس خليه يقوم. يعني القومه ما تقصر يعني. انا حط النار وهي حارة، قلت خل اقوم. والوجه مالته. اي والله بعدين قام طلع صوته، اقول له شنو؟ يقول له خاف فيها رطوبة. يلا okay مرة يجوز، ما مرتين لا اكو شيء بالموضوع. تحياتي لك طبعا حبيبي. كلمة لجمهورك واللي والله فكرة لطيفة حلوة يعني جديدة. نعم. نتمنى لكم يعني التوفيق وان شاء الله يعني تحقق فد حضور طيب عند امكانيات يعني تعرف امكانياتكم احنا يعني لا جهودكم طيبة يعني انتم الشباب وان شاء الله يعني دائما انتم تكونون يعني تظلون تقدمون هيك افكار، لان انتم دائما الشاب يعني هو عنده هذا الحماس من ضمن هاي الامكانيات البسيطة، هذا الظرف اللي نعيشه، يحاولون يسوون شيء حلو يسعد الجمهور. غايتنا انه شيء ما مطوق شيء بالضبط، واحنا يعني من خلال برنامجكم يعني نحيي جمهورنا العزيز ونقول له كل عام وهو بخير ورمضان كريم على الشعب العراقي وعلى كل امه المسلمين اجمعين ان شاء الله يا رب، ودائما نشوف العراقيين بخير وسعادة وئام ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. الحلقة تبث؟ لا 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 عادي طبعا. بعدين انا احسن وياك بعدين. تحياتنا تحياتنا. طبعا راح نشوفكم بحلقة جديدة بس مو بشكل هاي الحلقة، يعني مع احترامي الحلقة كلش حلوة، ويعني شلون نقول يعني اهتميت بالاعمى من اول بداية، شلون من اول تيك، يعني ما اكو باقي الضيوف ولا نطول احنا على المشاهدين. باقي الضيوف يعني صعب استجوب ابراهيم، يعني انت مباشرة دخلت قلت لي سيف خلنا ناخذه مو مشكلة، يعني هذا الشيء لا يعني طبعا طبعا حلو، وانا اهنيك على هذه. لا بالعكس، هي هاي القضية مو يعني قضية انسانيه الفنان الحقيقي، يعني انت كانسان هو هذا ممارستك الحقيقية، انت ما يعني جايب شيء بالضبط يعني مسوي بفضل على الاخرين، صح بس انت لازم تتفاعل مع القضية الانسانية كانسان. صحيح. سيما وانه انت فنان فلازم تكون عملية مضاعفه. اكيد بالضبط. إيه. واصل جدا حبيبي حبيبي. تحياتنا لكم جميعا. تحياتنا، نلتقيكم دائما على الخير. ضحية ثانية. طبعا احييك سيف، الفكرة لطيفة جدا وجديدة. الحقيقة انا حسيت برعب يعني ما اكذب عليك، يعني لان تعرف اصوات شغله النار، انا شكيت النار اللي قام يطلع منها صوت، وبعدين قام يجيني من غير مكان صوت شوية. يعني ربكني. اي بس الحمد لله عدت بسلام. المهم الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. وان شاء الله يا رب يكون يعني برنامج لطيف خفيف على جمهورنا، ونحيي قناة الرشيد ونقول لهم كل عام وانتم بخير ورمضان كريم عليكم وعلى جمهورنا الغالي، ودائما ان شاء الله نكون احنا احد اسباب الفرحة ان شاء الله اللي تدخل البيت العراقي ان شاء الله. تحياتي لك يا قلبي، بالتوفيق للجميع. تسلم تسلم. الشركة الوطنية للصناعات الهندسية، علامة الطحان. ما لقينا حد مثلك يتحملنا ويرضى، من يطلع للجني يوقف قلبه ونبضه. هلا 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 باللي اجا، كل شي ما حكى، بقى خايف بقى ما يدري شقى، فخنا من وقع الى جن طلع سوى بلبلة. هلا مية هلا وهلا هلا برحلة الصيد نطلع سوية، وحدك نعوفك شيل القضية. برحلة الصيد نطلع سوية، وحدك نعوفك شيل القضية. وهلا هلا وهلا هلا. بصعب دروب شغلة من حمات، داسلها وفلات والمقلب حلا. هلا ومية هلا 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 برحلة الصيد نطلع سوية، وحدك نعوفك شيل القضية. برحلة الصيد نطلع سوية، وحدك نعوفك شيل القضية. هلا هلا.